هل عمرك تسألت ليش عمان ما فيها ناطحات سحاب؟ خليني أخبرك السبب. أول شيء خلينا نرجع للهدف الرئيسي من وجود ناطحات السحاب في المدن، استغلال المساحات. في بعض المدن مثل دبي ونيويورك وغيرها اللي مساحتها صغيرة لكن فيها كثافة سكانية كبيرة مقارنة بالمساحة، توجهت لبناء ناطحات السحاب والمباني الطويلة عشان يعيش أكبر عدد من السكان في أقل مساحة من الأرض ممكن، وهذا هو السبب الرئيسي لوجود ناطحات السحاب. طيب نرجع لسؤالنا، عمان ليش ما فيها ناطحات سحاب؟ بكل بساطة لو نرجع للهدف الرئيسي لوجود ناطحات السحاب في المدن، بنكتشف ان عمان عكس المدن اللي ذكرناها تماما، لانها فيها مساحات واسعة، فيها كثافة سكانية بسيطة، وفي سبب ثاني تراثي وثقافي بعد. كان توجه السلطان الراحل السلطان قابوس طيب الله ثراه ان المدن تحافظ على هويتها وتراثها بقلاعها وحصونها التقليدية ومبانيها البسيطة، بعيد عن الابراج الطويلة اللي تشوه المشهد. عشان كذا كان توجه السلطان الراحل طيب الله ثراه انه ينمي عمان بسياسة عمرانية تحفظ الهوية والتراث وتوفر جودة حياة أفضل. وعدم وجود ناطحات السحاب في عمان ما يعني إنها ما تتطور، بس يعني إنها اختارت طريقة ثانية للتطور.